السلام عليكم. جينا اليوم بوغ فينيغ لو شابيتر اسيدو بازيك، يعني نشوفو شي حوايج قلال وندوزو للدوزاج، وغنصايبو ان شاء الله. عطيتكم جوج ديال لي ناسيونو 2018 شيمي كامل و 2019 شيمي كامل، راه حطيتو لكم في ستوري. اللي ما عندوش نسالي اللايف ونعاود نعطيه اللين بوغ تيليشارجي هذوك لي دو زيكزارسيس. دونك كنا هضرنا على اسيد افيك باز، هضرنا على اسيد افيك او، هضرنا على باز افيك او، ساليناهم. دابا غنحاولوا نناقشوا بعض لي زاستيوس بعد هذا وندوزو للدوزاج ان شاء الله بحول الله. حاولوا تعلموا لي زامي ديالكم، باش اللي باقي ما التحقش بينا يلتحق بينا، مرحبا به. دونك باش ندوزو لحوايج اخرين ان شاء الله بحول الله. بسم الله. دونك اول حاجه غادي نمشيو نتكلموا على واحد البونوس تيتحط بزاف في سيونس مات، ولكن نقدروا يناقشوه معنا في لي برونش اخرين، سواء في بي سي سواء في اس بي. نتكلموا عليه هو الاول. دونك اول بونوس غنتكلموا عليه هو هذا. دونك هنايا اول بونوس غنتكلموا عليه هو هذا، بونوس نيميرو 1. دونك بونوس نيميرو 1 علاش كيتكلم على كونسونطراسيون، كيتكلم على كونسونطراسيون، عقل معايا، كيتكلم على كونسونطراسيون d'une solution commerciale. D'une solution commerciale. نتكلموا عليها مزيان. باغ اكزومبل كيجي البروف كيعطينا هنايا une bouteille d'acide nitrique. Acide nitrique مثلا هو HNO3 par exemple. هذا c'est un acide. هذا c'est un acide de point. دابا هنايا البروف باش يعطينا دي دوني اللي ما مولفهمش ليليف، تعطينا دي دوني ليليف ما مولفهمش. شكون هما دوك لي دوني؟ تيعطينا لا densité par exemple 1,2، تيعطينا لا ماس مولير تساوي لنا شي حاجه، وكيعطينا ان بورسونتاج مثلا ديال 70%. شنو كيتسمى هاد لو بورسونتاج؟ كيتسمى ان بورسونتاج ماسيك، كيتسمى ان بورسونتاج ماسيك. تري بيان. دونك اول حاجه غتسولني عليها غتقول لي شنو كنقصدو بورسونتاج ماسيك، ما فهمناش. دونك لو بورسونتاج ماسيك شكون هو؟ سي لا ماس ديال ليسبيس شيميك، c'est la masse de l'espèce chimique, quelle que soit. C'est la masse de l'espèce chimique, quelle que soit, divisé par la masse de la solution. شنو تيعني هذا؟ تيعني بأن هاد لا سوليسيون راه سي اون سوليسيون ميلونج، يعني ماشي بيور، يعني راه مخلطة فيها لاسيد افيك او، يعني مخلط ديجا هو راه ديلويي بطبيعة الحال. دونك هذا ما تنساش، الله يرضيك هذا ما تنساش. صافي. وغنفكرك عاوتاني في لا دونسيتي. شنو كنقصدو بلا دونسيتي؟ عاوتاني دونسيتي ديال اسبيس شيميك اكس شكون هي غو ديال اكس على غو ديال لو. دونك هاد جوج ديال لي ديفينيسيون خصهم يكونوا عندك تكون عارفو. تيجي البروف يعطيك السؤال، شكون هو السؤال؟ تيقولك اسيدي calculer la concentration de cette solution. Très bien. دونك حنا ملي كنكونوا هنايا كنبداو بطبيعه الحال بالمسائل العاديه ديالنا. لا كونسونطراسيون شكون هي؟ سي لا كونتيتي دو ماتيير ديال HNO3 ها هي ديفيزي بار لو فوليوم دو سوليسيون. très bien. من بين لي فورمول ديال لا كونتيتي دو ماتيير شكون هي؟ سي لا ماس ديال لاسيد نيتريك HNO3 على لا ماس مولير ديال HNO3 بطبيعة الحال. دونك هنايا مضروبة في الفوليوم دو سوليسيون. دونك هادي هي لا كونسونطراسيون. هنا ما عندناش لا ماس ديال لاسيد نيتريك، ما عندناش بروبليم. ملي غنحلو داك لو بروبليم غنحلوه من لو بورسونتاج ماسيك. لو بورسونتاج ماسيك اللي عطاني الاستاذ شكون هو؟ دونك هنايا نسيت ما قلتش لكم هنايا بعدا اصلا فوا 100 بطبيعة الحال حيت بورسونتاج عادي جدا غيكون فوا 100، يعني لا ماس ديال من؟ ديال HNO3 ها هي مقسوم على لا ماس دو سوليسيون. تري بيان. يعني لا ماس فوا 100 بطبيعة الحال فوا 100، يعني لا ماس ديال من؟ ديال HNO3
كتساوي لينا هذاك البورسونتاج اللي نسميوه انا وياك بي، عافاكم نسميوه بي باش منبقاوش نتكلموا عليه بزاف، نديرو هاد باش نعطيوه رمز صافي، باش نعطيوه رمز نسميوه بي ار. دونك شنو غادي يولي عندك؟ غادي يولي عندك اسيدي هو هذا اللي غيطلع الفوق غادي يهبط لتحت، غادي يولي عندك هو البورسونتاج سور 100 بطبيعة الحال ها هو ياك فوا لا ماس دو سوليسيون. تري بيان مزيان. ديك الساعه شنو غنشدو؟ غنشدو هاد الكونسونطراسيون اللي عندنا هنايا غنعوضوها اون رومبلاس، غنلقاو لا كونسونطراسيون سي كتساوي لنا شكون؟ دوك لو بورسونتاج سور 100 ها هو فوا لا ماس دو سوليسيون. تري بيان. لو تو على فوليوم دو سوليسيون نخليه هنايا عافاك، وغادي هنايا عافاك لا ماس مولير ديال اش ان او 3. تري بيان. دونك هذا اللي عندنا هنايا، هذا اللي عندنا هنايا، هذا اللي عندنا هنا شكون هو؟ شكون هو؟ سي رو دو سوليسيون. علاش؟ كتساوي لنا لا ماس سوليسيون على فوليوم على لو فوليوم دو سوليسيون. دونك عاوتاني لا كونسونطراسيون سي دوفيان، لا كونسونطراسيون سي دوفيان شنو غتولي عندك؟ غيولي عندك هنايا سي كيساوي هذاك لو بورسونتاج سور 100 ها هو فوا رو دو سوليسيون ها هي على لا ماس مولير ها هي ديال من؟ ديال اش ان او 3. تري بيان. غطيه عاوتاني، حنا في هذا البروبليم حليناه، غطيه عاوتاني بروبليم واحد اخر ما عارفش غو ديال سوليسيون، غنجبدو من دونسيتي، لا دونسيتي كتساوي لنا غو دو سوليسيون على غو ديال لو. بطبيعة الحال هنايا غو دو سوليسيون غتكون عندنا هي دونسيتي فوا غو ديال لو. تري ديك الساعة عاوتاني آخر مرحلة سيت كونسونطراسيون دوفيان سي كتساوي لنا بي سور 100 بي سور 100 فوا لا دونسيتي دي فوا غو ديال لو ها هو لو تو على لا ماس مولير ديال من؟ ديال اش ان او 3. هادي راه فايته تحطات في ناسيونال سيونس مات. دونك غيبقى لك بروبليم ديال لي زونيتي، غيبقى لك ان بروبليم ديال لي زونيتي. هادي 100 اونيتي، هادي 100 اونيتي، هادي باش كتكون غرام بار مول. هادي شحال؟ اغلبيه تيقول لك راه هي واحد، ولكن راه واحد غرام بار لتر. متفقين؟ عفوا غرام بار ميليتر، دوش عليا غرام بار ميليتر. يعني شنو؟ حنايا الغرام غيمشي مع الغرام، ولكن ما نلقاوش لا كونسونطراسيون مول بار مليتر، يعني هادي خصنا نحولوها لفين؟ خصنا نحولوها لغرام بار لتر. تري بيان. دونك انا غناخد شويه من هاد السبوره. تري بيان. دونك كيفاش غنتحولو من هنا لهنايا؟ دونك غنضربوها في 10 على بيسونس 3. علاش؟ لان من مليلتر لتر 10 على بيسونس موان 3، بما انهم جوج كاينين في المقام غنضربو في 10 على بيسونس 3. متفقين؟ عندكم في ابليكاسيون نيميريك، في ابليكاسيون نيميريك ضروري il faut que 2 بوان على ان غو ديال لو غتولي كتساوي لك نتا هنايا 10 على بيسونس 3 غرام بار لتر. دونك هذا هو اول بونيس عندنا اليوم. ديك الساعه كلشي عندك بورسونتاج غتعوضو هنايا 70 على 100، دونسيتي عندك 1.2، غو هي 10 على بيسونس 3 ولا ماس مولار عندك. نعاود نشرح. Parfois, surtout pour la branche sciences maths, parfois, surtout pour la branche sciences maths, تيعطيني البروف اون سوليسيون كوميرسيال. هذيك لا سوليسيون كوميرسيال ماشي حنا خايفين منها، ما خايفينش منها. شنو خايفين حنايا؟ انه دوك لي دوني اللي مولفينهم حنايا باش كنصايبوا لا كونسونطراسيون ما كاينينش. حنا شنو مولفين؟ مولفين واش كيعطينا اون ماس نقول يحسب ليا كونسونطراسيون ولا كيعطيني ديلوسيون ولا شي تخربيقه، وانا ما كان مولف هادشي. بارفوا كنجي كنلقى دي دوني ما عمرني شفتهم، كاين اللي ما عمرو ما شاف هادشي. شكون هو هادشي؟ بورسونتاج ماسيك دونسيتي ماس مولير. دوك ثلاثه بيهم تيوصل لي كونسونطراسيون. تخاف ما والو، كتبدا كتقول بسم الله. انت اول حاجه خصك تكون عارف شنو هو البورسونتاج ماسيك اللي نشرحو لكم هنايا، سي لا ماس ديال ليسبيس شيميك سور لا ماس دو سوليسيون فوا 100، وتكون عارف بان الدونسيتي ديال شي حاجه اكو ولا سولي اكو ولا ليكيد ولا سوليد بثلاثه بيهم هادو هي غو ديال على غو ديال الماء. مزيان. دونك السؤال هو هذا، كالكول لا كونسونطراسيون دو سيت سوليسيون. كنبدا ديفينيسيون اللي ما كاينش، هذه وحي من السماء ما كتناقش هذه ما عمرها ما كتناقش. علاش؟ قريناها منذ الصغر، وحي من السماء، وحي من السماء. فايتين قرينا هذه ما كناقشوهاش. تري بيان. دونك من بين العلاقات ديال ان ديال بوتيت ام سور غونت ان عاودت. دونك جيت هنايا خدام عادي ما عنديش هاد ان، درت تمشي تفكر البورسونتاج شي بالزرق كيفاش كندوز لي زيتاب. البورسونتاج عندي هو هذا، قلبت شقلبت لقيت لا ماس ديال لاسيد هو هادشي، عوضتو هنا هاو. من بعد لقيت ام اس سور في اس، كنعرف انايا غو ديال سوليسيون دونسيتي اتسيتيرا. وما نساوش لي زونيتي عندك ثم عندك ثم عندك ثم عندك. تري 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 بيان. دونك هذا هو البونيس الاولاني تفكرتو انا درتو معاكم. دونك عافاك هادي غنسدو عليها هنايا، ربما نحتاجو السبور.
كي يجي بعد مرة بروف كيعطيك ان اكزرسيس دوز اسيد، كيعطيك ان اكزرسيس دوز اسيد وتيقول لك شكون هو لاسيد اللي كيديسوسيي بلوس كو لوتر. شحال هذيك كنا حنا فاش كنا كنقراو كنا كنسميو لاسيد لو بلو فور. هاد لو مو لو بلو فور ما بقاش عندنا في لو كادر ريفيرونسيال. شنو ولا عندنا؟ ولا عندنا ان اسيد اي بلو ديسوسيي دون لو كو لوتر. تنقارنو deux acides. Donc, vous savez comparer les comportements de deux acides. Très, très bien. Donc, comparaison de deux acides. Qui fait que nous جوج ديال les acides. Comparaison de deux acides. Donc, je vais vous dire l'acide le plus dissocié dans l'eau, ça c'est là A. شو تيكون عنده؟ تيكون عنده أكبر طو. يعني حسبتي الطو pour l'acide, pour le premier acide, حسبتي الطو pour le deuxième acide اللي عنده أكبر طو هو le plus dissocié. متفقين أنا وياك. الله يسخر. من بعد شكون عاوتاني؟ اللي عنده أصغر pH. اللي عنده أصغر pH هو le plus dissocié. متفقين أنا وياك. غادي. زيد من بعد شنو عندنا؟ عندنا اللي عنده أكبر كا كونستون داسيديتي. بطبيعة الحال غيكون عنده أصغر بي كا. دونك هادو هما الناس اللي كيميزو لي بروبريتي اللي كيميزو لاسيد لو بلو ديسوسيي دون لو. ويقدر يتحط لنا هادشي فين شايفينو في ناسيونال. عطاونا دوز اسيد، واحد خدمناه بالبي اش وواحد خدمناه بالكونديكتيفيتي، وفي الاخر قال لي كومباري لي دوز اسيد. عادي جدا. على حسب انت شنو عندك، واش عندك طول بي اش ولا ولا اللي واكل مزيان هي طو. علاش؟ لان الديفينيسيون اصلا ديال طو شنو هي الديفينيسيون ديال طو؟ شحال واحد حسب شنو هي؟ شنو معنات انني حسبت طول لقيتها 0.30. شنو معناتها؟ معناتها على ان seulement 30%, 0,30 et 30%, seulement 30% des molécules de l'acide qui sont dissociées dans l'eau. وحده 30%. ولا شي حسبتي عاوتاني واحد اخر لقيتي في 0,6. يعني 60% des molécules ديال هذاك l'acide est dissocié dans l'eau. Donc sont dissociés dans l'eau. Donc هنايا كنقارنوا هذا منين جا الطو كنقارنوا به شكون هو لاسيد ou bien la base la plus dissociée dans l'eau. دونك هاد السبوره فيها دو بونوس زويونين اسيدو بازيك. خذوها نمسح السبوره وندوز نتكلم معكم في حوايج اخرين. يلا وليدات نحلو شوفوا لي كومونتير اش واقع لكم. ها هو شكون اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه. واخا اليوم بنادم شو عيان عاوتاني ما عرفتش علاش. المهم مرحبا بكم. مرحبا. علموا صحابكم اللي تعرف شي واحد يصيفط له ميساج. يقول له جي اليوم كاين الدوزاج والدوزاج ضروري غيتحط. انا منين نقولها لك الدوزاج غالبا غيتحط. انا غادي نسد لي كومونتير بلاتي غنسدهم وديك الساعه تسكرين السبوره. اشنا هي السول كوميرسيال؟ واخا انا نقول شنو هي السول كوميرسيال. سو نايس بونus de A أستاذ on sait que concerne سي إلا كانت كبيرة. واش كاين الدروس في يوتيوب؟ كاينين بطبيعة الحال كاينين اخويا اسلام كاينين. دونك غادي نشرح. سوليسيون كوميرسيال سي اون سوليسيون اللي كتباع، يعني ماشي سوليسيون اللي هي بريباري او لابوغاتوار. هذا هو شنو كنعنيو بسوليسيون كوميرسيال نورمالمون. يعني سوليسيون كنمشيو نشريوها. ملي كنمشيو نشريو سوليسيون حنايا من بين لي غروندور تيكون مكتوب على هادشي. فحنا كنقدروا ديك الساعه نقارنوا نحسبوا لا كونسونطراسيون. جينا عاوتاني هنايا نسيت ما قلت لكم شي حاجه. دونك بور كومباري دوز اسيد خاصهم يكون عندهم هنايا دو ميم كونسونطراسيون باش ما نعطيوش لا كونسونطراسيون شي حاجه باش ما تاثرش علينا لا كونسونطراسيون. هاي
صافي لا دو ميم كونسونطراسيون، نسيت ما قلتهاش، دو ميم كونسونطراسيون كنشوفو هادو، عنده اكبر طو عنده صغر بي اش، عنده اكبر كا عنده صغر بي كا. شوف قبيله كنت كنهضر قال لي شي واحد عاود معانا، صافي هادشي اللي كاين، دو بونوس، بونوس واحد بونوس جوج، دو بونوس بسبوره زويونين غاديين نعقلو عليهم. هادي راه تقريبا صحاب بيسي غيكونوا عمرهم ما شافوها، هادي وقيلا صحاب بيسي راه عمرهم ما شافوها، راه ديرها في لا فيديو انايا، ديرها في لا فيديو في شين يوتيوب، راه سميتو اسيدو بازيك بارتي 1 كاينه عندنا هادي، انا غير عاودتها. دونك دابا فين غنمشيو اسيدي نشوفو البونوس نيميرو 3، نشوفو لو بونوس نيميرو 3، نشوفو البونوس نيميرو 3. تري بيان. دونك تيجي البروف مسح هادشي، تيجي البروف شحال من واحد عاوتاني كادير فايت نحطها في سيونس مات انا نوريها لكم، وشحال من واحد تيسولني عليها كيفاش غنديرو لها، ولا بعض المرات كتبقى شي واحد صايبه ولكن ضرب فيها تمام. انا نشرحها لك. دونك هنايا هاشتاج عاوتاني هاشتاج بونوس 3، بونوس 3 تري بيان. بونوس 3 عندنا في اسيد افيك او، عندنا في لا رياكسيون اسيد افيك او يعني اسيد بلس او، مزيان. دونك عندنا واحد لاسيد كيلكونك اش بلس H2O avec double flèche تيعطينا لا باز كونجوغي ا موان بلس H3O بلس. شي كنعرفو ما نساوش لا رضي عليكم اكو ليكيد، عندنا هنايا اكو وعندنا هنايا اكو ما نساوهمش. عندنا لو طابلو دافونسمون ديالنا العادي، الطابلو دافونسمون ديالنا العادي دير فيها خويا 3 لين بشويه عليك في ورقتك، صفر اكس اكس فينال، تي زيرو تي فينال. هنايا عندنا كل واحد عطيه لا كولوم ديالو. بطبيعة الحال لو عندنا اون اكسي ما نخافش منه، لو عندنا اون اكسي ما نخافش منه ها هو. وهنايا عندنا غالبا كنكونوا عارفين سي فوا في زيرو زيرو، هنا عندنا سي فوا في ناقص اكس، هنا عندنا اكس، هنا عندنا اكس، هنا عندنا سي فوا في ناقص اكس فينال، هنا عندنا اكس فينال، هنا عندنا اكس فينال. دونك انت دابا راك عرفتي راسك تموضعتي تلوكاليزيتي جي بي اس ديالك قال لك راك في اسيد افيك او، يعني انت اول حاجه قبل ما تصايب التمرين كتمشي كتلوكاليزا، كتعرف راسك انت فين، واش في اسيد افيك او ولا في باز افيك او ولا في اسيد افيك اون باز ولا دوزاج ولا الكتروليز ولا بيل ولا، كتعرف راسك انت فين باش تعرف راسك كيفاش تخدم مزيان. دونك ملي كتخدم هنايا سيبوزون لا كيسيون شناهي، مونطري كو تو ايغال ا 1 على 1 بلس 10 لا بيسونس بي اش موان بي كا، بي اش موان بي كا. لقيت هادي ولا ما بي كا موان بي اش انا ما حافظش، المهم تنشوفو في الاخر شنو غيخرج لينا، بي اش موان بي كا. دونك ليليف تيكونش مع عمرو ما تيكون عوال على انه يقلب على طوب الطريقه هادي، ما تيكونش عوال على هادشي، يكون عوال على داكشي اللي كنقراو حنا عادي جدا، اللي كنعرفوه تنصايبو به الطو، كنصايبو به المسائل ديالنا عادي مزيان. دونك الله يرضي عليك فين ما تشوف شي اكسبرسيون فيها كا ou bien KA ou bien QR، عارف راسك خدم بيهم. علاش؟ حيت هما ملي كنبداو بيهم فيهم بلوزيور بوسيبيليتي، فيهم بزاف ديال الحوايج نزيدو نقصو نضربو، فهمتي؟ ماشي نبداو من طوط، نبداو من طوط غتشوانس عقل. دونك انا غنمشي نبدا من KA. دونك غادي نبداو من KA شويه، غادي نبداو من KA شكون هي؟ سي لا كونسونطراسيون دو H3O plus toujours، فلا كونسونطراسيون دو لا باز على لا كونسونطراسيون دو شكون؟ ديال لاسيد اش. هذه دائما ودوما كنا درنا عليها البارح الحصه اللي فاتت، ديما هي كديبون دو كوبل، كا ديبون دو كوبل مي كا ديبون دو لا رياكسيون، باش نشوفوا شكون هما لي برودوي شكون هما لي رياكسيف. دونك تنحطوا هذه، ملي كنحطوا هذه كنمشي ندير لي دو بوين ديالي، النقطه الاولى والنقطه الثانيه. قلنا النقطه الاولى كنديروا فيها البسط، والنقطه الثانيه كنحلوا فيها المقام. النقطه الاولى كنشوفوا فيها لي كونسونطراسيون ديال البسط، والنقطه الثانيه كنحلوا فيها المشاكل ديال المقام. هاد البسطاويون كنمشيو نشوفوهم هنا كنلقاو عندهم ميم كونتيتي دو ماتيير، سيتادير عندهم ميم كونسونطراسيون. دونك تنبدا لا كونسونطراسيون ديال ا موان كتساوي لا كونسونطراسيون ديال H3O بلس كتساوي، وغادي نقر هنايا بكاع داكشي اللي كنعرف، غتقر بكاع داكشي اللي كتعرف في وقتك الواسع بعدا الا كنتي خايف. دونك اول حاجه هي شكون؟ هي اكس فينال سور في، تدخل لو طابلو دافونسمون. ثاني حاجه شكون؟ هي 10 لا بيسونس موان بي اش. ثالث حاجه هي شكون؟ هي طو فوا سي. شرحتها لكم ديك المره، نعاود نشرحها. علاش؟ لانك انت فاش بينتي طو واحد النهار لقيتيها بان راه هي لا كونسونطراسيون ديال H3O بلس سور سي. اذا من هنايا نقدروا نعرفوا بان طو
عفوا H3O+. نقدروا نعرفوا بان لا كونسونطراسيون ديال H3O+ راه كتساوي لنا طو فوا سي. ها منين جات؟ مزيان. نهبطوا للمقام. شكون هو المقام؟ هو AH. كونسونطراسيون ديال شي اسبيس شيميك. راني درت لكم البارح اون فيديو في اليوتيوب في انستغرام كتكلم على كومون ديتيرميني لا كونسونطراسيون دي نيو ou bien d'une espèce chimique à quelque soit. تمايا قلنا انه كتشوف انت ليون غيكونوا فيه دو كا، سوا غيكون رياجي ولا كاين عندنا في لا رياكسيون، سوا غيكون عندنا سبيكتاتور. وريتكم كيفاش كنصايبوا ديال لي زيون كيون رياجي في لا رياكسيون كاينين عندنا في الطابلو دافونسمون، ولي زيون اللي هما سبيكتاتور ما كيتفاعلوش. راه كاين عندنا في اي جي تي في، دخل اي جي تي في طق هبط في داكشي غتلقاه. تخي بيان. شكون هو؟ AH بما انه كاين عندنا هنا سي ساكاز سور في، يعني عندنا هنايا سي فوا في موان اكس فينال لو تو سور في. فرق المقام غيعطيك هنايا سي ناقص اكس فينال سور في. هاد اكس فينال سور في اللي كاينه عندنا هنا راه هي اللي كاينه عندنا هنا، يعني ممكن تعوضها بياش غنعوضوها طو فوا سي. غنعمل انا هنايا بالسي غيبقى ليا واحد ناقص طو. تخيل بيان. كاين هنايا واحد الحيله. شنو هي الحيله؟ والحيله حسن من العار ان هاد الجوج واحد غنعوضوه ب 10 بيسونس موان بي اش، وواحد غنعوضوه طو فوا سي. ما نعطيهمش نفس الحاجه. علاش ما نعطيوش نفس الحاجه؟ باش ما يبانش ليا الاو كاري، حيت هنا ما عنديش انا او كاري. تخي بيان. كنجي كنعوض كنقول بان داك الكا ا شنو غيولي عندنا في البسط؟ وحده قلنا غنعوضوها ب 10 بيسونس موان بي اش، وحده غادي نعوضوها بطو فوا سي. تخي بيان. ولتحت غنعوضو بالسي فاكتور واحد ناقص طو. ممتاز. علاش ممتاز؟ لان داك السي اصلا غيختزل ليا، اصلا ما كاينش هنا. مزيان. جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. شنو غادي يبقى لك اخويا؟ غتبقى لك هنايا طو 10 بيسونس موان بي اش كتساوي لنا عافاك كا ا فاكتور واحد ناقص طو. درت هاد الناس كيساويو هاد الناس، عادي جدا. نشرب. غتبقى طو 10 بيسونس موان بي اش كتساوي لينا كا ا ناقص كا ا فوا طو. تخي بيان. تخي بيان. نمسحو السبوره. دونك انا غنمسح هادشي ونمسح هادشي. هانا معندناش مشكل. غنمسح هادشي هانا معندناش مشكل. دونك ملي غنوصلو لهنايا غنعاود نقاد السبوره ديالي، هانا. دونك ملي غنجيو هنايا هاد الطو كاين هنا وكاين هنا، غنهز هادي من هنا نحطها هنا. ها انت شنو غادي يولي عندك؟ ديجا عندك طو 10 بيسونس موان بي اش، ها هي ما تخافش منها صافي. وغازيد عليها هنا شنو؟ زائد كا ا فوا طو. ها هي تساوي. وشنو غيبقى لك هنا؟ غيبقى لك اخويا هنايا شكون؟ كا ا. تخي بيان. هبط داكشي لتحت. طو عمل بيه بعدايا. غيبقى لك هنايا 10 بيسونس موان بي اش، ها هو بي اش صافي، زائد كا ا، ها هو زائد كا ا كتساوي هنايا شكون؟ كا. تخي بيان. دونك غيولي عندك هنايا طو كيساوي الفوق شنو غيبقى لك؟ كا ا. والتحت شنو غيبقى لك؟ غيبقى لك كا ا زائد 10 بيسونس موان بي اش. صافي متفقين انا وياك الدراري؟ انا وياك زوينين. دونك غنمشيو نعملو انا وياك. ما تخاف ما والو، ما تخاف من حتى شي حاجه. خلي هنايا كا ا وجي عمل هنايا بكا ا. هنايا كاينه غيبقى شحال؟ غيبقى واحد. هنا ما كايناش ياك، غيولي عندك هنا 10 بيسونس موان بي اش، وهنا غتبقى لك اخويا كا ا. متفقين انا وياك؟ يعني انا هنايا خطأت، سمحوا لي حيت انا ما حافظهاش، انا يعني هنايا انا خطأت. غتلقى هنا 10 بيسونس بي كا ا، غتبقى 10 بيسونس بي كا ا موان بي اش. انا نشرح لك علاش. انا غير هادي غيعطيها الاستاذ يقول لك مونطري، سمح لي حتى ما حافظهاش، ما تقلقش مني، عندك تقلق. دونك شنو غيبقى لك هنايا؟ غتمشي لك كا ا مع كا ا. مزيان. غيبقى لك هنا داك الواحد اللي كنتي كتقلب عليه، ها هو. غيبقى لك هذاك الواحد اللي كنتي كتقلب عليه، ها هو. عندك هنا 10 بيسونس موان بي اش، ها هي. كا ا هي 10 بيسونس موان بي كا ا، معروفه. دونك هذا فاش غيطلع الفوق غيولي 10 بيسونس بي كا ا، وغنطيحو في هادشي صافي. انا غنكتبها الفوق ماشي مشكل باش ناخذ راحتنا في الكتابه. راه خلي على هذه الله يرضي عليك، راه شحال من واحد كيسولني عليها وتلقاه في ورقته داير ليا 40 ورقه، جوج وراق واش يكتب متفق معاك. كاين بزاف ديال الطرق، ولكن نحاولوا حنا ما امكن ناخذوا اقصر طريق باش نكونوا واضحين. طو عندنا هنايا شحال؟ عندنا واحد. عندنا هنايا شحال؟ عندنا واحد. عندنا هنا 10. غطلع هذه الفوق غتولي بلس، يعني غتولي عندك هنايا بي كا ا ناقص بي اش. طرق هذه 10 بيسونس، وهنا عندك بلس وهنا عندك واحد. زوت. دونك هذه فايته محطوطه في وطني سيونسمون. وانا ملي كنكون خدام كنبغي نناقش جميع الحالات باش التريليب يكون مرتاح من جميع النواحي. تخي بيان. يلا اللي غيسكريني السبوره
اللي غيسكريني السبوره ولا شي حاجه يسكرينيها تبقى عنده، واللي ما عندوش غرض غيشوف يدوز. لو بروبليم اللي قلت لكم انا غنقول لكم نيشان، عندي ان بروبليم في لونغوجيسترمون، غنقولها لكم تليفوني ولا في واحد لو بروبليم دونغوجيسترمون. فاش كنسالي اللايف كندير تيرميني، كنمشي ديك لافريش باش ندير سوفغاردي تيكتب لي ايرور، مع العلم انني خويت الميموار ديالي ودرت ميزاجور ديال الانستغرام وما خليت ما درت حماقيت معاه. دونك هذا هو المشكل اللي عنده الحل، يصيفطوا لي في ميساج. صافي دابا شنو غنبقاو ندير؟ غنبقى نخلي الستوري ونمشي نتيليشارجيه من واخا الكارت ديالو كنبقاو شويه حاجات لكم في لافيتاس فوليميك، ونعاود نبوستيه لكم ان شاء الله في انستغرام على اساس انني نشوف كيفاش نلقى شي حل. بون كوراج. دونك حتى دابا حنا مزيانين، واخا راه حنا قلال اليوم، راه حنا قلال ما عرفتش علاش. بسم الله يلا سيدي. دونك نحلو لي كومونتير نشوف واش كاين شي سؤال، واش كاين شي حاجه، واش كاين شي واحد عنده شي اقتراح، شي حاجه ما فاهماش. دونك قول لي يا خويا وبشويه لك. الناس اللي صحاب شعبه اس بي تي وشعبه هذا ما يتعمقوش لهاد الدرجه، انا بيني وبينك ما تعمقش لهاد الدرجه. انا مازال غنخصص لكم واحد الفيديو خاص على كيفاش نبريباري، كيفاش نقاد اموري ان شاء الله في هاد السيمانه بحول الله. دونك هادشي اللي كاين. تنتمنى يكون داكشي مزيان. هادشي اللي كاين. سليمان توحشناك اصاحبي، غبرتي عليا. دونك واش هادشي يحتاجوه لي سيونس فيزيك؟ اخويا تحتاجو، انا موصيك الله يرضي عليك. حنا عندنا الوقت وخدامين نخدمو خدمه نقيه كما كيقول المثل، خاصنا نخدمو خدمه نقيه. ليكتريسيتي اخويا جايه انا من غنسالي هادشي غنمشي ليها، كون هاني اخويا. ليكتريسيتي غنسالي هادشي غنمشي ليها. السبوره ما واضحاش، واش بصح السبوره ما واضحاش؟ ان شاء الله ضروري ان شاء الله تا هما تا لي زوند تا لي بير كلشي غنعاود. الله يرضي عليكم. دونك هادشي اللي كاين. شكرا ميرسي بوكو. صافي حيت شي وحده ولا ما عرفتش شي واحد قال لي ما واضحاش، انايا ما عرفتش الكونيكسيون عندي مزيانه الحمد لله دابا ما عرفتش. المهم على حساب لا كونيكسيون سامحوني الله يجزيكم بخير. دونك النوكليير حتى هو كلشي غنعاودو كلشي. سير الله يلا غنديرو ان شاء الله، غندير كلشي. يلا دونك الناس اللي كيسولوني انا نجاوب دابا. الناس اللي كيسولوني عافاك واش غدير لي زون، عافاك غندير مع كلشي. صافي ما تبقاش تسولني السؤال، عافاك غندير مع كلشي بشويه حنا باقي عندنا شهر 5 كامل. المهم انا غندير مع كلشي، تنوعدك وعد ان شاء الله بحول الله غندير مع كلشي. درنا الميكانيك كملناه، غادي نحط لكم تمارين يا اما في اي جي تي في في انستغرام كما شفتي مؤخرا، يا اما في لاشين يوتيوب تمارين مصحين. سير خذ تمرين تقاتل الماس وشوف التصحيح. سالينا هاد المساله. درنا لي بي درنا الكتروليز، درنا شيمي اورغانيك، حنا خاطرين نديرو في اسيدو بازيك، درنا لافيتيس فوليميك عطيتكم فيها جوج تمارين صحتهم لكم في اي جي تي في. يعني اش كندير معاك دابا انايا؟ شنو لاحظتي؟ انه كنحاولوا نغربلوا الشيمي بعدا رق نغربلوها. علاش؟ الا انا غربلتي الشيمي انت غترتاح. علاش غترتاح؟ لان الشيمي اللي نجي من هنا لي كومبيتونس ديالها ساهلين، يعني ساهله في الفهامه، ساهله في الخدمه، نقاطها حلوين. ملي غنسالي نمشي معاك شويه عاوتاني الكتريسيتي، نبدلو عاوتاني فهمتي. كنبغيكش تمل، نمشيو للكتريسيتي نخدمو ار سي ار ار سي شارج ديشارج لي كور كذا. المهم حنا غادي خدامين كل 10 ايام ولا كل كذا نخدموا حاجه. دابا حنا كيما راحتي حنا خدامين في لاشيمي ان شاء الله بحول الله احنا غادي. غير عافاكم علموا لي لي زالف باش يجيو يتبعوا معنا ويستافدوا. الله يجزيكم بخير، بغينا كلشي يستافد اللي كيتعاونوا الفائده. دونك هذا صافي مشى، الله يسخر. دونك شنو غادير دابا استاذ؟ دابا استاذ غادي ندخل الدوزاج باش يبقى لي الوقت نصح شي وطاي، شي شيمي ديال شي وطاي اليوم ان شاء الله بحول الله. وبما انه بقى عندنا لا سيونس ديال نهار الاحد، راه حنا غنكملوا فيها الكوريكسيون.
نبداو دابا ان شاء الله شي وطني ونهار الاحد نكملوا لا كوريكسيون. يعني دابا شنو غنبقى ندير؟ غنبقى نصايب الشيمي كامل. علاش انا ندير هادشي هذا؟ باش نولي نصايب الشيمي كامل مابقاش نقص فيه. نقول لك وطني مثلا سير صايب وطني 2014 الشيمي صافي صايب 2014 كامل. علاش؟ لانه كملنا الشيمي، باقي ليا سابونيفيكاسيون غندير لكم فيديو قصير صافي. دابا ولات عندك الامكانيه ديال تشد وطني كيف ما بغى يكون نوعه، تهبط على الشيمي وتشوف راسك واش غادي تجيب 7 نقاط ولا ما تجيبش. يعني خصك دير تحدي مع راسك. دابا انت مؤهل من نهار الحد، خصك تولي مؤهل على انك تهبط على لاشيمي بالابليكاسيون نيميريك ديالك، بالكالكولاتريس ديالك، ورقه بروبر ديالك، تكون ناضي. هضرب فهمتي. دابا غنبقاو غير نقيسو، حيت ما يمكنناش نبقاو نتسناو حتى نساليو البروغرام كامل عاد نصايبو الوطنيات. فهمتي؟ غير بقيت نسالك شي حاجه. هما دابا او فيغ لا ميزور خذ وطنيات، خذ شيمي، طق فكر 2016 طق هبط عليه صافي الله يعاون وشوف تيستي راسك. حيت لي ناسيونو هو السكانير ديال التلميذ. علاش؟ لانه كيتحطوا فيه لي كومبيتونس اللي كاين عندنا في الكادر ريفيرونسيال، كيشوفك واش انت ضابط امورك ولا ما ضابطش امورك. نجيك من الاخر دابا غنقصحوا شويه الهضره. الله يجازيك بخير. شفتي راسك كصايب وطني شيمي ولا اي حاجه ولقيتي راسك كتهبط عليه مرتاح، عرف راسك ناضي. لقيتي راسك ها كدا، عرف راسك راك على شويه راجع. ملي تلقى راسك غير شويه ماشي تقول لي طاق لوح داكشي، لا، رجع للكور، رجع للكور، طنطنو طق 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 وكمل. ماشي تقول دابا شحال من واحد كيكون تيجبد مثلا شي ولا كيجبد واحد الشابيتر ماشي غير فقريه كامله، تيبدا خدام كيسال السؤال الاول السؤال الثاني السؤال الثالث كيتبلوك. اش كيدير؟ تيسد داكشي تيقلبها لماده اخرى. مني انا وجبد كتسد داكشي كتمشي يلاه نمشي للماط اخويا اللوغو ليكسبونسيال ساهلين ياك كتبدا خدام. دونك شنو كدير تمايا؟ بحال كتخربق. شديتي الشيمي وتقاتل معاه، ما صافي لقيتي سؤال بلوكاك حبس سير الكوخ طق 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 ورجع ليه. ماشي صافي يغفلك صافي تخليه. رد دقتك ديما، رد دقتك. لقيتي تصلا معاك واحد الصليه خاصك تردي الدقه. الا بقات فوق الدقه راه ما راكم عارفين. واخا هنا ما عندناش مشكل حتى دابا. اوني داكوغ اوني داكوغ اوني زوينين مزيان. حتى دابا حنا مزيان تخي. غندوزو الدوزاج. الدوزاج زوين. علاش زوين؟ حيت هو الفقره الاخرى في اسيدو بازيك. وبيني وبينك هاد الهضره هادي وما تقلقش مني. انا الا بغيتي من بعد نهضروا على هادشي. عندي حدس كبير عندي احتمال كبير غيتحط الدوزاج في الوطن. عندي احتمال كبير بزاف ان الدوزاج غيتحط في الوطن من الاخر. دونك دوز معايا الدوزاج. دونك عافاك غنتكلموا على الدوزاج. تصانت لي دابا وطلق لي وديناتك، الله يرضي عليك. الدوزاج هاد الدوزاج هذا سي اون ترانسفورماسيون شيميك اسيدو بازيك ساهل. سي اون ترانسفورماسيون شيميك اسيدو بازيك. الله يرضي عليك، علم ليا صحابك. سي اون ترانسفورماسيون شيميك اسيدو بازيك. تيكونوا فيها دو كا، سوا اون دوز ان اسيد سوا اون دوز اون باز. وبيني وبينك الا كنا في وطني تيكون التمرين ليي. كيعطي مثلا اسيد كيتفاعل مع الماء دي كيسيون، وملي كيسالي كيشد داك لاسيد كيدير الدوزاج اون باز، او بيان كيعطيني اون باز كتفاعل مع الماء وفي الاخر كيدير ليها الدوزاج باغ ان اسيد. دونك هادو حكايات ديال التمارين فايتين مخطوطين. دونك دوزاج اول حاجه خصك تعرف على الدوزاج شكون هي لي كاركتيرستيك دو دوزاج. خصك تعرفهم. شحال عنده من وحده؟ عنده بعدا جوج اساسيين وعنده وحده الثالثه ثانويه. شكون هي اول حاجه؟ غابيد ماشي لونط، عقل. غابيد. زيد توتال. زيد سيليكتيف. شنو معنى سيليكتيف؟ كنختارو ماشي اي اسبيس شيميك غدوزي بها اي اسبيس شيميك. خاصك تشوف الا كان عندك اسيد خصك تختار لا باز اللي غدوزي، ولا كانت عندك باز خصك تختار لاسيد اللي غدوزي، ولا ما كانش عندك اسيدو بازيك ما غدوزيش. حيت الدوزاج كنديرو بجوج انواع ديال التفاعلات الكيميائيه، يا اما اسيدو بازيك يا اما اوكسيدو ريدكسيون. حنا في البروغرام ديالنا سوا بي سي سوا سيونس ما سوا اس بي تي سوا جميع الشعب التقنيه كنتكلموا على اسيدو بازيك دوزيام اني. شكون واضحين مزيان؟ دونك ما عندناش مشكل. تري بيان، ما عندناش بروبليم. سالين على شي حفاظه كيسيون دو كور ولا كوشي لا بون ريبونس ولا شي حاجه ماشي مازال غنتكلموا عليه فيما يلي. تري من بعد هذا الدوزاج كاين عندنا واحد الطريقه تنقدروا نعرفوا بها شكون هو لو رياكتيف ليميتون بلا ما نحسبوا. غنخليها حتى البلاتي. شنو غنسبق؟ لو مونتاج.
لو مونتاج غتحفظو، يا اما البروف غيقول لك رسم، يا اما غيعطيك مرسوم غيقول لك لي جوندي شكون هو واحد شكون هو جوج شكون هو ثلاثه اكسيتيرا. مزيان. دونك انا غنرسم معاك السبوره، انا غنرسم معاك السبوره بالزربه هنايا. ملي يقول اسود رسم ما ترسمش في الهواء، ملي يقول اسود رسم ما ترسمش في الهواء. اول حاجه غدير بلان، حيت حنا ما كنرسموش في الهواء، الماتيريال ديالنا ما محطوطش في السماء، محطوط سور اون باياس ولا شي حاجه بلان بصفه عامه. دونك اول حاجه غدير شكون هو عندنا هنا، اول حاجه غدير اجيتاتور مانيتيك ولا الكتريك سي لا ميم شوز. من موراها غدير ان بيشر اللي كنديرو فيه لي سبيس شيميك اتيتري، يا اما كنسميوه الدوزاج ولا كنسميوه التيتراج سي لا ميم شوز. من موراه غدير بيغيت طرق افيك لو روبيني ديالك. من موراها غدير ان سيبور اللي كيشد ليك لا بيغيت ميمكنش تبقى شاده بيديك. من موراها غنجيبو هنا اون سون ديال بي اش متر وعندنا هنايا ان بي اش متر نيميريك باغ اكزومبل. وهنايا كيكون عندنا واحد لو باغو داك اللي كيدور وسط من البشر كيحرك ليا الميلونج كيتسمى ان باغو مانيتيك. دونك انا اول حاجه تكلمنا عليها هو لي كاركتيرستيك دو دوزاج. ثاني حاجه غنتكلموا على شكون هي مونتاج اكسبيريمونتال ديال الدوزاج. طق. دونك هنايا ما يمكنلكش تحفظ هادشي، ما كيتحفظش على حساب ليكزارسيس، ما كتحفظوش. اللي كتحفظ انت شكون هو ان السيده هادي كتسمى لنا شكون، كتسمى لنا بيغيت غرادوي، كتسمى لنا بيغيت غرادوي. هاهي هذا هنا شنو كيتسمى لنا، كيتسمى لنا سيبور، هذا كيتسمى لنا سيبور، هذا كيتسمى لنا اجيتاتور، هذا كيتسمى لنا اجيتاتور الكتريك ولا مانيتيك بحال ما عندناش مشكل. هذا كيتسمى لنا بي اش متر، هذا كيتسمى لنا بيشير، هادي كتسمى لنا سوند، اون سوند دو بي اش متر بطبيعة الحال. مزيان. دونك شنو دابا هنايا، هنا اللي كيكون عندنا الداخل، هذا اللي كيكون عندنا الداخل كتسمى لنا سوليسيون تيتري. وهذه اللي عندنا هنا انا نخرجها حتى هي برا حداها، هذه اللي عندنا هنا كتسمى لنا سوليسيون اتيتري صافي، ولا دوز سوليسيون دوزون سوليسيون دوزي. تري بيان. دابا هنايا كتمشي انت على حساب التمرين، يا اما غيكون عندك هنا اسيد وهنا باز، يا اما غيكون عندك هنايا اسيد وهنا باز. الا قالك استاذ اون دوز ان اسيد هو اللي غيكون في البشر. دونك ديما داك اللي كيدوزا كيكون لتحت، داك اللي كيدوزي تيكون الفوق. عقل عليه مزيان. دونك هنا غنمشيو نتكلموا على ثالث حاجه، ها هي ثالث حاجه شكون هي لي رياكتيف ليميتون. كيفاش كنعرفوا لو رياكتيف ليميتون، كيفاش كنعرفوا ان رياكتيف ليميتون. ها طرق كيفاش كنعرفوا لو رياكتيف ليميتون. نقدروا ما نحسبوا ما والو، حيت نورمالمون حنا باش كنعرفوا لو رياكتيف ليميتون دابخي طابو دافونسمون كنحسبوا لا كاز الاخرى كتساوي زيرو ديال الاولاني، وكنحسبوا لا كاز الاخرى ديال الثاني كتساوي زيرو، كنقلبوا على اصغر اكس ماكس. هنا في الدوزاج تقدر انت تعرف شكون هو لو رياكتيف ليميتون بلا ما تحسب ما والو. علاش؟ حيت عندنا واحد ليكا ثلاثه كنحفظوهم، كتكون حافظهم. علاش؟ حيت انت شنو هو الدوزاج بعدا؟ شحال واحد ما عرفش شنو هو الدوزاج. نشرحو لك الدوزاج شنو هو. الدوزاج فاسيل ماسيف، غنشرحو لك دابا. مثلا كتجي كتاخذ هنايا بيشير هو هذا، كتاخذ ان بيشير هو هذا بطبيعه الحال، وكتجيب لابيغيت هي هذه بكروسو مودو غير باش تفهم. دونك تنحلو روبيني ديال لابيغيت، تنحلوها هو تنبدا. هنا ميمكنلوش عرف انت شنو كدير، كتبقى خدام على الله. عندك دو بوسيبيليتي، سواء انك تزيد دي فوليوم اكزاكت وكتبدا تسجل بي اش اشاك مثلا 2 مينوت، كتسجل بي اش كل 2 مينوت شنو، ولا كل فوليوم جبتي مثلا 5 مليلتر شحال هو البي اش، 10 شحال، 15 شحال، وكتقول واحد الليله بلود السبوره ورسم ليا لاكور انا نرسمها لك، ومن خلال ديك لاكور كتعرف راسك انت شي حوايج انا نرجع عليهم. وبيان ما كتدخلش للتفاصيل ضربتها معنا، كتجيب كيلكو غوت ديال انديكاتور كولوري وكتبقى تزيد هنايا بشويه بشويه حتى كيولي عندنا هاد لاكولور تتبدل. كتعرف راسك وصلتي لواحد البوان اللي كيتسمى بوان ديكيفالونس، هو اهم بوان كاين في ليكيفالونس، كاين في الدوزاج كامل داير على داك البوان اللي هو لو بوان ديكيفالونس. دونك هنايا الا كنتي في القسم كنتو شفتو لي زيكسبيريونس كتكونوا شفتوهم مع الاسئله ديالكم، كنتو ما شفتوش
عادي جدا، ممكن تشوفها في يوتيوب ولا ممكن تشوفها في شي بلاصه وتعقل عليها وصافي، غير باش تفهم شنو يوقع في الدوزاج. ما تبقاش غير حافظ الدوزاج وتبدا تكتب. فهمني، بغينا نفهموا شنو واقع، باش كل ما فهمتي اكثر كل ما داكشي كيترسخ هنا اكثر، وكل ما كتبتي اكثر كل ما داكشي كيترسخ هنا اكثر، وكل ما خديتي راحتك في الكتابه، الالوان ولي كولور، وكتبتي داكشي زوين وكتبتي ان ريزومي واعر، كل ما كتزيد تفهمو اكثر. وكل ما شرحتي لشي واحد، كل ما انت شرحتي لشي واحد، كل ما انت كتزيد تفهم اكثر. هذه اللي ما عارفينش نتوما. علاش حنا كنا كنخدموا باغ جروب، كنا كنخدموا باغ جروب ديال 3 بيرسون ولا 4 بيرسون. علاش؟ كنا ملي كنكون انا كنشرح لشي تلميذ بحالي ولا هو كيشرح ليا كيستافد معايا، واخا هو كيشرح ليا. علاش؟ لانه الطريقه الا زدت انايا وليت عارف نشرح، راني وليت عارف نفهم اكثر، وليت عارف نعقل اكثر. حيت الله يحسن لي هو دوزيام اني باك انا تنامل هذه المساله هذه. العلاج تيدوز واحد الطفره، تيكون مولف كيدوز لي كونترول بجوج ديال الدروس 3 ديال الدروس، تيكون يا اما كيزرب عليهم يا اما تينقل يا اما الزربه كيدوز، تيولي خاصو يخلي عنده لا ميموار دون اني كامله. وهذا هو المشكل اللي كطيحوا فيه، هو الاول كطيحوا فيه وما كتعالجوش. دونك خليني راه غنبقى نهضر بزاف، نخرج على الموضوع. خليت نديرو شي حلقه انايا ما كرهتش شي نهار نديرو لايف خاص بهادشي، لايف في ساعه نديرو خاص بهادشي، نهضر معاكم هكا تفاعليا بلا ما نبقى نسجل داكشي ولا ما نتسجل معاك عييت. نديرو لايف خاص هكا نجلسو طق السلام عليكم كاين لايف فيها الصبوره لا والو، نجلس نهضر معاكم الهضره طان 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 باش اللي ناعس يفيق واللي فايق يزيد يفيق اكثر واللي فايق اكثر الله يسهل عليه. السلام عليكم. دونك هضرنا على ليكيفالونس، تكلمنا على ليكيفالونس مزيان. دونك هنا قلنا كاينين 3 لي ماركور ديالي، لي ماركور ديالي قلنا كاينين 3 كا. دونك شكون هما كاينين 3 كا؟ عندنا يا خويا اللي كنا خدامين انا وياك افون ليكيفالونس، كنا خدامين انا وياك افون ليكيفالونس، باقي ما وصلناش ليكيفالونس صافي. تيكون عندنا هاد السيد اللي هنا هو الرياكتيف ليميتون صافي. راكم لاحظتوني انا ديما تنكتب ار ال، ملي تكتب ار ال سيتادير رياكتيف ليميتون في الشين. فيما شوفني في الشين كتبت لك ار ال فهموا رياكتيف ليميتون متفاعل محيط، وفيما الشين كتبت لك تي ا طالمو دافونسمون جدول وصفي باش ما نبقاو نعاودوا هادشي. دونك رياكتيف ليميتون شكون هو؟ هو لا سوليسيون تيتران، سوليسيون تيتران ولا اسبيس شيميك ولا حاجه وحده سوليسيون اسبيس شيميك، اسبيس شيميك اسبيس شيميك تيتران تيتران. هاي صافي نيشان اللي كتكون باش تعقل عليها ولا دير باش تعقل عليها اللي كتكون عندنا هنا فهمتي، دير الزواوقات فهمتي باش تفهم بيو غادي نتاعك هذه كتكون الفوق فهمتي. دوز معايا عاوتاني هنايا دير لينا هنا شنو الا كنتي في ابخي ليكيفالونس، الا كنتي في ابخي ليكيفالونس ابخي ليكيفالونس، الا كنتي في ابخي ليكيفالونس زوج كنتي في ابخي ليكيفالونس شكون هو الرياكتيف ليميتون؟ لو رياكتيف ليميتون شكون هو ليسبيس chimique اتيتري وباش تعقل عليها اكثر رسم لي طق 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 هذه كتكون باش تعقل عليها صافي. وعاوتاني ليكيفالونس ليكيفالونس شكون هما؟ تيكون عندنا لي دو. شكون هو الرياكتيف ليميتون؟ لي دو بجوجهم. بمعنى هنايا نزيدو نهضرو واحد شويه تيكون عندنا ان ميلونج شنو كيتسمى ستوكيومتريك بالنسبه للناس العربيه كيتسمى خليط ستوكيومتري. مزيان ممتاز. دونك هادشي كامل اللي كاين في السبوره كيسيون دو كور خصكم عارفهم قرينا في بروميير اني باك. هادشي كامل كاين في السبوره سي دو بروميير اني باك. اللي قاري بروميير اني باك مزيان غيعقل على هادشي مزيان. دونك باقي لنا 15 مينوت ويتسالي لنا الساعه الاولى ماشي كاينش مشكل. دونك اللي قاري المهم علينا بقى نعاودو. دابا ندوزو ناخدو اكزامبل نشوفو شكون هما لي كيستيون اللي كيتحطو بزاف في الدوزاج ونجاوبو عليهم. نبداو دابا ناخدو اكزامبل يا اما دوزاج ديال الاسيد ولا دوزاج ديال الباز ونشوفو شكون هما لي كيستيون اللي كيتحطو بزاف. دونك اجي نشوفو دابا انا وياك دوزاج دان اسيد. ناخدو هنايا كا، ناخدو انا وياك هنايا ان كا هو كا دوزاج دان اسيد دوزاج دان اسيد الا طليتي في لي زيكزامان ناسيونو غتلقى كاين واحد الملاحظه ما نعرفوش لاحظتوها نتوما ولا ما لاحظتوهاش ان لا بلوبار لي زيكزارسيس ديال الدوزاج على ان ليكزارسيس قبل ما كيدير الدوزاج قبل ما كيبدا الدوزاج ديال شي سوليسيون كيدير ليها ديلوسيون.
ما نعرفوش لاحظتوا واش ما لاحظتوش لا بلوبار ديال لي رياكسيون دو دوزاج حتى تنديرو ديليسيون عاد كنمشيو نديرو الدوزاج. علاش؟ باش نلقاو لو بوين ديكيفالونس دغيا. ما فهمتش السيد، ما السيد ما فهمتش مزيان، ما فهمتيش. غنقول لك كيفاش. دابا حنايا مثلا جبنا هنايا لا سوليسيون، الا جبنا لا سوليسيون كونسونطري، عقلت اسمع، الا جبنا هاد لا سوليسيون كونسونطري بزاف، تمشي لابيغ انت ديك عمرها حتى الفوق، غتبقى تخوي كامله وما توصلش ليكيفالونس. علاش؟ لان هاد لا كونسونطراسيون ديال سوليسيون طالعه. دونك شنو كنديرو؟ كنمشي كندير ديليسيون اكزاكت، تندير ديليسيون ديال 10 مرات ديال 100 مره، كنطيحو في الثمانين. اون في لا ديليسيون دو لا سوليسيون 10 فوا، يعني خصك دير ديليسيون اكزاكت ماشي غير تزيد الماء وصافي. علاش؟ باش من بعد ترجع كندير ديليسيون عوض كانت عندي قبيله سير تكون عندي سي على 10. ديك الساعه نقدر نلقى مثلا نخوي حد هنايا زوج ونلقى ليكيفالونس. وإلا لقيت لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون ديال 100 نقدر نرجع لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون ميغ اللي بدينا بها النهار الاول. علاش؟ حيت عندنا واحد لو فاكتور دو ديليسيون. دونك غنبدا به هو الاول كوم بونيس تعرفوه، عاد نكمل. مزيان مزيان. هو بصراحه الشيمي زوينه، الشيمي حبيبي في الشيمي واخا. دونك اول بونيس غنتكلموا عليه حتى هو هنايا، بونيس هاشتاغ بونيس. اول بونيس غنتكلموا عليه هو الديليسيون. شحال من واحد راه ما عارفوش. دونك عندنا عفاك هنايا الديليسيون. الديليسيون فيها جوج علاقات، عقل فيها جوج علاقات. شكون هما جوج علاقات؟ فيها خويا سي انيسيال فوا في انيسيال ديال لا سوليسيون كتساوي سي فينال فوا في فينال، هذه اللي ولفناها ها. وفيها واحد دو كويفيسيون كيتسمى كويفيسيون دو ديليسيون. كل واحد كيفاش كيرمز ليه، ما تخافش منه، كل واحد كيفاش كيرمز ليه. كاين اللي كيرمز ليه بالفا، كاين اللي كيرمز ليه بشحال من بغا. دونك شكون هو سي انيسيال سور سي فينال. وهذا البروف كيعطي ليا في التمرين شكون هو لو نومبر دو فوا دو ديليسيون. غنكتبو لك هنايا نومبر دو فوا دو ديليسيون. شحال من تلميذ كان كيتسحاب ليه بانه ملي كنديرو الديليسيون 10 مرات، يعني كنديرو الديليسيون زيد الماء واحد، زيد الماء جوج، لا راه كنديرو الديليسيون على اساس ان لي كونسونطراسيون كونسيون ديالك كيساوي 10. هذا هو 10 مرات. مزيان. دونك اللي غيسكريني السبوره يسكرينيها باش نمسحها، اللي غيسكريني السبوره يسكرينيها. كاين دي زيفات تيكتبوا معايا كيصيفطوا لي الريزومي، غير لقيت سامحوني نقول لكم هاد الملاحظه عافاكم ما تقلقوش. كاين دي زيفات كيصيفطوا لي ريزومي مشكورين زويونين بلي كولور، ولكن تيديروا فيهم بعض المرات اخطاء. نرضي عليكم حاولوا تردوا البال. ما علينا. دونك غندوز انا هنايا غناخذ اكزامبل. مزيان بدينا ناخذ اكزامبل. خذ معايا اكزامبل. ما نعرف واش قصيرات ساعه ولا مازال ما سالش حيت غيقطع اللايف، باقي 10 دقائق. واخا نبدا ناخذو هنايا. دونك غادي الدوزاج دا ناسيب تخي بيان. شي مية داك الاستاذ الدوزاج دا ناسيب. قول بسم الله مابقاش واقف. نعطيك مثال لاحظ معايا عقل. الشيمي كامل من طقطق حتى السلام عليكم حياتك الكيميائيه. الا كان عندك اكزارسيس دو شيمي اول حاجه دير رسمو. كنعرفو رسمو واش هي ما كنعرفش رسمها حطها رسمو. رد لي دوني ديكزارسيس كلهم في الشيمه. كتمشي مرتاح، كون على يقين كتمشي مرتاح، ماشي كون على يقين. كاين دي زيكزارسيس انا غنجيبهم لكم 2008 و 2009 والله ما تصايبوا وما رسمتيه. الله يعاون. علاش؟ فيه بزاف ديال لي زيتاب. جبنا سوليسيون درنا ليه ديليسيون، هذيك ديليسيون قسمناها على 10، ديك ال10 داك واحد فيهم درنا ليه تيتخاج، هذاك تيتخ يعني كيولوا عندك بزاف ديال لي زيتاب وانت ما كتبقاش عارف راسك فين خدام. دونك الله يجازيك بخير رسم خطط نقش. قول لي نعطيك مثال. جينا انا وياك عندنا اون سوليسيون، هاي جينا انا وياك عندنا اون سوليسيون، هاي عندنا اون سوليسيون، هاي هذا سوليسيون سميتها اس زيرو. دير واحد لاسيد كيلكونك. شكون هو داك لاسيد؟ سي اش 3 سي او او اش مثلا. اسيد كونسونطراسيون ديالو سي زيرو ما معروفاش. تخيل ما درناش ليه ديليسيون حنا هذا، لا شديناه درنا ليه اخويا ديليسيون 10 مرات. درنا ليه ديليسيون 10 مرات. شنو لقينا هنايا؟ لقينا اس ان. هذاك اس ان ديال من؟ ديال سي اش 3 سي او او اش مثلا. ودرنا هنايا ديليسيون، ها هي ديليسيون 10 مرات 10 فوا. هذا اللي عندنا هنايا دو كونسونطراسيون سي واحد. تخي بيان. هو هذا اللي عندنا هنايا الفوليوم ديالو 100 مليلتر، ولكن انا غندير ندير الدوزاج راه ما كنديرش الدوزاج ديال لا سوليسيون كلها باش ما نخسرهاش كامله، كناخذ منها غير شويه. عقل غادي ناخذ منها انا وياك اصديقي، غادي ناخذ منها 10 مليلتر. غندير الدوزاج
شنو غنرسم في ورقتي؟ شنو غنرسم؟ غنديرها دوزاج، يعني غنديرها فين غنديرها في البشر. ها هي صافي. يعني هنا شنو عندنا لداخل؟ عندنا سي اتش 3 سي او او اش. تحت منها شنو غيكون عندنا لاجيتاتور. تحت منه شنو غيكون؟ لو بلان. هنا شنو غتكون عندنا لا بيوغيت. صافي وليداتي، هنا غتكون عندنا لا بيوغيت ها هي عامره هنايا. عندنا هنا السيبورا ها هي شاده. لا بيوغيت شنو غيكون فيها؟ غتكون فيها باز. لا باز اللي كنستعملو بزاف هي ان ا بلس اش او موان. ان ا بلس سبيكتاتور. لقيت واحد النهار واحد الدري سولني قال لي استاذ كيفاش كنعرفوا سبيكتاتور؟ حيت بانت لكم ها هما الناس سبيكتاتور ولا ماشي سبيكتاتور، كيفاش كنصايبوا الكونسونطراسيون؟ كاين اللي كيفاش نعرف سبيكتاتور؟ سبيكتاتور هو اللي ما كاينش لا رياكسيون. كاين في التمرين مذكور سميتو مذكوره وما كاينش لا رياكسيون. تنشرح للتلاميذ هكا، انا نشوف كيفاش نشرح للتلاميذ. كنقول لهم شوف، حنا عندنا جوج حومات، عندنا الحومه وعندنا الحومه غيدابزو. ما غيصيفطش حومه كامله، لا غيصيفطوا خويا هنايا جوج عناصر، وغيصيفطوا جوج العناصر غيتموا جايين. يجيونا عندنا واحد الحلبه ديالنا حنايا في وسط المدينه، جوج الناس من هاد الحومه وجوج الناس من هاد الحومه غيجيو يدابزو. فنشدو الورقه، فلان بن فلان طلع، فلان بن فلان طلع. شحال طلعوا من واحد؟ طلعوا جوج، واحد من هاد الناس وواحد من هاد الناس. جوج الاخرين صاحب هذا اش غيدير؟ غيتفرج. صاحب اخر اش غيدير؟ غيتفرج. الا جاب بوحدو ما غيتفرج فيه حتى واحد. دونك هادو شحال جا من واحد؟ جا فيهم بجوج. هذا اللي كان غيتفعل اش غيوقع ليه؟ غيتفرج. شنو غيتفرج؟ سبيكتاتور. الله يعاون. هذا جايب بوحدو صاحبي غيجي غيدابز منو ليه ربح. الله يسهل. خسر ما شاف واحد الاخر لا صاحبو راه يدير ليه الشو عليه. ما علينا. دونك بدينا هنايا. هاد السيده هادي غتكون كاركتيريزي بشكون؟ بسي بي وبفي بي. وهاد السيد هذا غيكون كاركتيريزي بشكون؟ بالسي ا وبفي ان. حيت هذا خديت منه في ان ولا في ا ولا خذ في ا ماشي مشكل. تري تري ممتاز. دونك اول حاجه عندنا لا رياكسيون. اول حاجه عندنا ليكواسيون د لا رياكسيون عادي جدا. دونك صافي هنا بما ان هذا غيتفرج غيتفاعل هذا مع هذا. دونك شنو هو هذا مع هذا؟ يعني سي اتش 3 سي او او اش بلس اش او موان اون سول فلاش. ليش اون سول فلاش؟ لان عندنا رياكسيون اي توتال، خاصها تكون فيها فلاش وحده. تري بيان مزيان. شنو غيعطيك هنايا؟ عطاك هنايا سي اتش 3 سي او او موان لا باز كونجوغي ديال هذا زائد اش 2 او. وما نساوش الله يرضي عليك اكو ليكيد. تري بيان تري بيان تري بيان. طرق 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 طرق. دونك عافاك هذا كيما وصيتكم ديك المره اون اكسي. عاوتاني لقيت واحد لا كيسيون. انا كل ما كنت نتفكر فوقاش استاذ لما نديرو لي اون اكسي. ياه جاوب على هاد السؤال هذا. واحد مسكت ميساج الاستاذ عافاك فوقاش بعدا واحد السؤال انايا كان واحد السؤال كيتعاود عندي انايا شي 1000 مره كيتعاود عندي واحد السؤال. نقول لكم ولا بلاش؟ نقول لكم. استاذ عافاك مع كان احتراماتي يعني باش ما تقلقوش. استاذ عافاك غتحطي لي هادشي في يوتيوب. استاذ عافاك الا كنت اللايف تكتب راه انا يا ولدي راه كنتسابق مع الزمن. اتنافس مع الزمن. انا ماشي ضد الفكره، انا ورطت فكره النهار الاول انا ندير اللايف انستغرام ونعاودو نبوستو في يوتيوب باش كلشي يستافد، ولكن لا يكلف الله نفسا الا وسعها. دونك هذا سؤال حيدنا. السؤال الثاني استاذ فوقاش نديرو لو اونكس؟ ما كنقدرش نجاوب ليه ليه، ما يمكنش على حسب انت شنو عندك في التمرين. اما بغيتي نجاوب بصفه عامه نجاوب بصفه عامه. شنو هي بصفه عامه؟ او استاذ الله يجزيك بخير واحد الكيمياء واحد الشيمي واحد النوع ديال الشيمي ما كنديروش فيه الماء اونكسي. شكون هو هذا النوع؟ الشيمي اورغانيك. ملي تكون خدام في الشيمي اورغانيك ما كاينش اونكسي. تابين وليك ما كاينش اونكسي. اسيد افيك الكول استر انهيدريد كذا كذا كاين الاكسي لا والله. الله يعاون كلشي خدام كلشي كيتفاعل كلشي كيتحسب كلشي كيدخل في كا كلشي كيدخل في كيو ار ما عندناش مشكل. الله يعاون. ندوز مع الشيء الاخر. شنو بقى لك الشيء الاخر؟ بقاو جوج الناس لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون ولا رياكسيون اسيدو بازيك. ياك بيني وبينك هاد الهضره ديما الماء اونكسي. ما تقول حتى شي واحد عندك تقول شي واحد ديما الماء اونكسي. الله يعاون. تنهبط لتحت كنلقى ميساج اخر وفوقاش اش 3 او بلس نديرو ليه اونكسي. اش 3 او بلس بعدا غيظهر لك في اسيدو بازيك وفي اوكسيدو ريدكسيون. الا قالك استاذ لو ميليو اسيديفيي صافي غمض عينك اونكسي. هادي علم يعني معلومه استاذ تيقرر لك بهادشي. دابا قربت تسالي الساعه باقا 3 دقائق. دابا اما الا كنتي انت خدام في اش 3 او بلس كان هما ثلاثه في لي رياكسيون. شي حاجه اش 3 بلس اونكسي من عندي. طرق كان اش 3 بلس شي واحد ماشي اونكسي. دونك هادي معلومه بونيس ديال القرايه. دونك غنقطع اللايف وغنرجع نمسح السبوره ونرجع. دابا عندكم تمشيو راه تيكونوا 2000 في اللايف في الساعه الاولى كندوزو ساعتين كنلقاو 1000 تيمشي النص. ما عرفتش علاش انا غنقطع نعاود حيت اللايف كيبقى غير ساعه ونتمنى اللايف تسجل عندي.
دونك تيرميني برق. دونك السلام عليكم مرة أخرى. ننتظروا يجيو الآخرين باش نكملوا هادشي. دونك راه يسمى يجيو الآخرين، انا غنمسح السبورة. دونك كنا وقفنا هنايا، غنكملوا هادشي هذا. كنا وقفنا هنا، غنكملوا هادشي هذا. السلام عليكم خيوس. حاول دير لي واحدة أخرى نقسمها غير على جوج. يلا سيدي. يلا سيدي. دونك لو رياكتيف ليميتون، كيفاش كنعرفو لو رياكتيف ليميتون؟ دونك لو رياكتيف ليميتون درناه، غنحيدو هادشي درناه، سمحوا لي. شنو غنحيدو؟ ماشي نخليوه غير باش ربما نحتاجو. ما علينا. دونك نعمر الطابلو دافونسمون ديالي. دونك هنايا عندنا 0 اكس فينال، وهذا لا يمنع عادي، واخا عندك لا توتال ممكن دير اكس فينال، ما كاينش مشكل. مزيان. دونك غنجيو انا وياك هنايا تي 0 تي فينال. دونك هذا سي ان اسيد جا منين؟ جا من ا. دونك شنو غنكتب هنايا انايا؟ سي ا فوا في. هذه سي اون باز. شكون هي؟ سي بي فوا في بي، هذا 0. دونك عندنا هنايا سي ا فوا في ا ناقص اكس، عندنا هنايا سي بي فوا في بي ناقص اكس، عندنا هنايا اكس. عندنا هنايا سي ا فوا في ا ناقص اكس فينال، عندنا هنايا سي بي فوا في بي ناقص اكس فينال، وعندنا هنايا اكس فينال. عادي جدا. تري تري بيان. لا بروميير كيسيون شنو هي؟ بعدا قبل لا بروميير كيسيون تيكون عندنا واحد لاكورب، انا غنحاول نرسمو لكم هنايا. كيكون عندنا واحد لاكورب شنو فيه؟ فيه اسيدي هنايا عندنا البي اش، فيه هنايا بي اش اون فونكسيون دو في بي اجوتي. مزيان. تكون عندنا لاكورب ديال بحال هكا. كتكون لاكورب ديالها بحال ما كنا في اسيد، كنا في لاباس كتكون هابطه من الفوق. صافي. لي طونجونط راه لا بلوبار يعطيك اسد مرسومين، حيت حنا قلنا محرم علينا الرسم ديال طونجونط. المهم انايا خملت واحد شويه ماشي مشكل. وعلى الاقل هنايا تعطيك واحد مرسوم، انت كترسم الثاني متوازي معاه هكا، كترسمو باغاليل معاه، تيكون طونجونط هنا تيكون طونجونط هنا، تيكونوا متوازيين. من بعد شنو كتمشي دير؟ كتاخذ قلم الرصاص مسطره، كتاخذ العمودي عليهم، عمودي على هذا وعمودي على هذا، كتاخذ منتصف القطعه، يعني هذا كيساوي هذا، وكترسم وسط القطعه، يعني عمودي على هذا. دونك النقطه اللي كاينه عندنا هنايا هي نعاود نشرح. البروف تيعطيك هاد لي دو طونجونط مرسومين، سواء يعطيهم لك بجوج ولا على الاقل غيعطيك واحد، او موان غيعطيك على الاقل واحد غترسم لي انت الموازي معاه، والطونجونط بجهه اخرى. غتاخذ قطعه بعد من هاد البلاصه باش ما تخربقاش، بعد من هاد البلاصه اما هنا باش ما تبقى لك نقيه، وخذ هذا عمودي وخذ هاد القطعه حسب هادشي بالمسطره، وخذ النص ودير عاوتاني عمودي وسط القطعه كتعرفوا. دونك هاد الاو فاش كنبروجيتي انا هنايا كنلقاو هذا هو الفوليوم اليكيليبر كيتسمى في بي او، وهذا اللي عندنا هنايا هو البي اش او. علاش؟ لان هاد الفوليوم اجوتي ديال لاباز راه فاريابل، كنبقى نحل نسد. شنو كنلاحظوا حنايا؟ لو فوليوم اجوتي اليكيفالونس كنسميوه في بي او. تري بيان. وحنا عارفين السؤال الاول شنو هو لا بروميير كيسيون؟ لي كوردوني دو بوين ديكيفالونس. لي كوردوني كاينين جوج. شكون هما دوك الجوج؟ نفترضوا بان هنا عندك اخويا 10 مليلتر بطبيعه الحال، وهنايا عندنا 8.2 مثلا. دونك تجي هنا كتقول الاستاذ ان البي اش او تساوي 8.2 وان الفي بي او كيساوي لنا 10 مليلتر. متفقين وياك؟ عادي جدا. دونك تيجي البروف تيقول لك اسمع وعندك تدخل اسمع تصنت ليا مزيان. تيقول لك كالكولي ولا ديتيرميني كالكولي لا كونسونطراسيون سي زيرو. عقل معايا مزيان واضح، عقل معايا مزيان. دونك تجي انت شنو كدير؟ انت كتقول حنا من الاحسن تبيض هاد الفراز هادي، هاد الفراز كتسالي مع الاستاذ.
تكتب لي انه اليكيفالونس مثلا اليكيفالونس دو بوان عندنا سي اش 3 اش او موان رياكتيف ليميتون، جوجهم رياكتيف ليميتون. شنو معنيتها؟ معنيتها على ان سي ا فوا في ا كتساوي ليا سي بي فوا في بي او. مزيان ياك مزيان. دونك الا بغيتي سي ا شكون هي سي بي فوا في بي او ديفيزي بار في ا. طرق مع العلم على ان داكشي كلشي غيكون عندك، غيكون عندك في ا معروف، هذا اللي غيكون ما معروفش هذا غيكون معروف، وهذا راه كنلقاو في ليكيفالونس دابخي لاكور. في بي او كنجيبو من هنايا، ها هو شي لاخر كلشي عندك كتحسبو. التلميذ كيسحب راسو ساهله، هو مازال ما سالهاش. علاش مازال ما سالهاش؟ وسطلب منك سي زيرو عقل، وسطلب منك سي زيرو، هادي اللي عندنا هنا. وانت الا لقيتي نسميو لي سي ا، عافاكم سمحوا لي، انت الا لقيتي السي ا وخصك ترجع باش غترجع بالفاكتور دو ديليسيون، صافي عندك توقف. دونك هنايا عاد غتقول بان ديك 10 المرات شنو كتساوي ليا سي انيسيال هي السي ا والسي فينال هي السي ا، سي زيرو سور سي ا. من تما غتقول بان السي زيرو راه هو 10 فوا سي ا. طرق غتاخذ هادشي معاك غتعوضو صافي. ما تحبسش تحد هنا وتحب راسك ساليتي، راه باقي ما ساليتيش، عقل معايا مزيان. هنايا كيتطرح واحد المشكل واحد اخر، كتلقى ليليف تيلقى بعض المرات واحد الكونطور ما عمرو ما قراه، بحال واحد دوغري داسيديتي، واحد الفيناغر شي تخربيقه فيه، واحد لو لي في واحد الوطني اس في تي واش فخي ولا ما فخيش. دونك انت الا كانت شي غوندور ما عمرك ما قريتيها، راه البروف تيعطيك عليها دوني، تيقول لك هاد الغوندور كيفاش كتحسب. راه غناخذوا مثلا لا كونسونطراسيون نقسموها على 100، ولا غناخذوا مثلا لا ماس ونضربوها، يعني كتكون عندك شي حاجه باش غتحسبها ما تخافش. بحال اس في تي مثلا كتكونوا كتصايبوا شي تمرين، واخا انت كتكون قاري شي حوايج وكتلقى واحد النهار شي حاجه ما عمرك ما قريتها، ولكن كيشرح لك الاستاذ شنو هي، ان فلان فلاني راه بحالو بحال كذا يعني كتخدم به نفس الشيء. راه حتى في الفيزيك راه ممكن يعطيوكم ولا ممكن يعطيونا واحد الكوندور اللي حنا ما عمرنا ما شفناه بالسامبول ديالو بالمسائل ديالو، يعطيك ديفينيسيون ديالو، سواء يعطيك ديفينيسيون ديالو بفورمول ويعطيك ديفينيسيون ديالو بفراز، ان هاد الشيء راه كيفاش وكيفاش وكيفاش وكيفاش. كتمشي انت تصايب عادي جدا، ما تخاف من حتى شي حاجه، مزيان صايبتي داكشي. تيجي البروف هنا تيقول لك تيعطينا واحد الطابلو كثير د المرات، تيعطينا ان طابلو فيه واحد لي زانديكاتور كولوري، تيقول لي شكون هو الانديكاتور كولوري اللي غنستعملوه. مزيان دونك هادشي نمسحو سكريني السبوره اللي غنسكرينيها باش نمسح هادشي. تيقول لي شكون هو هذا ما غنمسحوش، هذا باغي نمسحو غنحتاجو نمسح. تيقول لي شكون هو الانديكاتور كولوري اللي غنستعملو. شكون اللي تيفيدنا في هاد المساله هادي؟ شكون كيفيدنا في هاد المساله هادي؟ كيفيدنا فيها شكون؟ تيفيدنا فيها البي اش او، عقل تيفيدنا فيها البي اش او. عادي جدا. ناخذ دابا لا كيسيون نيميرو 3. كيسيون نيميرو 3 indicateur coloré adéquat. indicateur coloré صافي فريمون كنكتبو دابا بزاف. عطاك الاستاذ هنايا طراق تيعطيك دي زانديكاتور كولوري، انا غنسميهم لك ما عطاكش سمياتهم، في روج دو تيمول كذا، هادي بي بي تي بلو دو بروموتيمول اكسيتيرا. فين الفطرايين ما نسوقناش هنايا، واحد جوج ثلاثه صافي. هذا هو الانديكاتور كولوري عقل. وهذه كتسمى زون دو فيراج. زون دو فيراج يا ولد الحاج، زون دو فيراج. تيعطيك البروف تيقول لك مثلا عندنا هذا تيمشي من 2.4 مثلا 3.8، وعندنا هنايا 4.2 مثلا 6. ما نعرف شنو جوج، وعندنا عفاك هذا تيمشي عندنا من 7.1 حتى ل 8.9. واش غتختار انت؟ غتشوف بي اش او اللي عندك هنايا في اش من زون دو فيراج ابارتيان. غتقول بروف بان البي اش او ديالي ابارتيان فين؟ زون دو فيراج ديال من؟ ديال 3. دونك الانديكاتور كولوري اللي غنستعملو هو 3. السلام عليكم، لا اقل ولا اكثر. عالي جدا مزيان. دونك انا غنبقى نفكر لكم مجموع الاسئله اللي المؤلفين كيتحطوا، ولا اللي غيتحطوا، ولا اللي تحطوا، ولا اللي غيتحطوا، ولا اللي كاينين. تخيل هنايا زوين هاد البونوس. هاد البونوس زوين، هاد البونوس زوين، هاد البونوس ناضي عقل. بونوس زوين. واحد العام سيدي في سيونس مات، مشاو دراري دوزو الوطن. نعاود لكم بحال اخرى، مشاو دوزو الوطن. قال لهم الاستاذ شنو هو الانديكاتور كولوري اديكوا؟ شنو تقول لي انت؟ سي كيسيون هادي ساهله كنعرفوها. شنو هي؟ نقول لي الاستاذ نشوفو بي اش او فين كاين تاني، ياك مزيان. ما عطاهمش هادشي، ما عطاهمش لاكور.
تصنت لي يا حبيبي. بونوس با دو كور، ما عندناش لا كور، با دو كور. انا نحطها لك هنا غير الاولى، با دو كور، اون با دو كور. ويقول لك البروف شوازير لانديكاتور كولوري. فرجيني، وريني، بين ليا شنو غدير. دونك هنا الإليف تيخصو يخدم بلي كومبيتونس ديالو. هنا كيسيون دو كومبيتونس الإليف واش كاين ولا ما كاينش. خصك تشوف انت واش كاين ولا ما كاينش مزيان. دونك هنايا تنقدر انايا نجاوب بواحد السؤال بواحد الجواب ساهل ماهل تيغفلو عليه لي زالب. شنو هو انا يكفيني نقول انه ليكيفالونس حيت حنايا نورمالمون هذاك لانديكاتور كولوري تنحتاجو في ليكيفالونس ماشي في اي وقيته ياكو، حيت لو بوان ديكيفالونس هي اللي كتبدل ليا لا كولور. دونك داك لانديكاتور كولوري باش تبدل لا كولور ديالو حنا كنحتاجوه في لو بوان ديكيفالونس ياك مزيان. دونك ليكيفالونس انت عندك بان جوج الناس كي دايرين رياكتيف ليميتون. زوين خليك معايا، سير معايا. القصه هي قصه خاصك تعيشها، فهمتي؟ تعيشها وتحس بالمعالم ديال ديك القصه. باش هذه الحلاوه ديال الفيزيك، نتوما الفيزيك شحال ما كتعيشوش مع دوك لي سونتيمون ديالو. تقرا فيزيك ماده ما تنفهموهاش، داكشي في الفضاء ما تنشوفوه لا صح وجاي زوينه. قول لي سي اش 3 سي او 1 وعندنا الاش او موان مالهم هاد جوج الناس هادو مالهم بجوجهم رياكتيف ليميت، يعني ما غيبقاوش في لو ميليو. دونك شنو غتقول الاستاذ هنايا؟ دونك لو ميليو كونتيان. شنو غيبقى فيه الميليو الا مشاو هادوك جوج الناس؟ غيبقاو فيها جوج الناس، غير نمسح هنايا غيبقاو فيها جوج الناس. بمعنى غيبقى لك صديقي الشريف العلوي، خليك معايا وزحيبيكا خليك معايا. اش غيبقاو كونتيان شنو غيبقاو ليه؟ غيبقاو لك فيه جوج، شكون هما؟ H2O وغيبقى لك اخويا سي H3 سي او موان. هاد السيد هذا اش كنعرفو عليه؟ محايد، ما هو مع اسيد ما هو مع باز، طالبه السلاكه. وهاد السيد هادي شكون هي؟ سي اون باز. مزيان. دونك شنو غتقول الاستاذ؟ دونك لو ميليو كي غيكون دونك لو ميليو بازيك، غيكون عندك لو ميليو بازيك. دونك شكون هو في هاد الثلاثه مثلا؟ هذا ما يمكنش حيت عنده لا زون ديالو اسيد وهذا الزون ديالو اسيد، دونك هذا هو اللي غتكون الزون ديالو بازيك. دونك شنو ناخذو؟ نيشان. وغتقول اخويا لانديكاتور كولوري طقطق شكون هو 3. اليوم انا عارف بانه غنجيب لكم حوايج جداد عليكم، حوايج زوينين، حوايج مفيدين. خليك معايا مزيان. تصنت ليا مزيان. دونك حتى دابا راه حنا بخير. واخا هذا مشى هذا مشى. دونك عافاكم، ما تقلقوش عليا صحاب سيونس مار. شحال من واحد تقول لي استاذ حنا نسيتينا استاذ. تقلقش عليا الله يجزيك بخير. انا راه باقي الوقيته ديالك انا عارفها، غير ما تنبغيش نطرح شي حوايج اللي هما يكونوا عاوتاني دو نيفو او باش لي زالب ما يهربوش. فهمتي شنو؟ كنحاولوا نشدوا كاع الناس نستقطبوهم من عند نشدوهم ويولي كيتفرجوا عاجبوا الحال والناضي، وديك الساعه نبداو حتى حنا نلوحوا لكم العيبات ديالكم. راكم عارفين، نتوما راكم عارفين. دونك بحال هاد اللعيبه هادي عقل عليها عندنا مزيان. دونك غندوزو لبونيس واحد اخر، بونيس نايس. هاد البونيس هذا تكلمت فيه فاش كنا كنقرا، فاش كنا كنخرجوا وداكشي وكنا كنتلاقاو مع لي زيليف فرحانين وعرفتي ونيري. كنت قلت لهم بان هاد السؤال باك 2020 سميتو عقل عليه. هاشتاج باك 2020 باك هاشتاج باك 2020. شنو هو هاشتاج باك 2020؟ حنا المولفين كنحسبو طو غير في اسيد افيك او في باز افيك او، راه نقدروا نحسبو طو حتى في الدوزاج. خليك معايا. دونك يجي البروف يقول لك سي اون اجوت مثلا زدنا انا وياك زدنا 5 مليلتر. سي اون اجوت ماشي نديروش 5 حنا باش ما نتعذبوش، نديرو 8. سي اون اجوت 8 مليلتر دو لا باز. شكون هي لا باز؟ هي ان ا بلس بطبيعة الحال بلس اش او موان. صافي تيتيرميني طو. بقى اولا هاد لو فوليوم يعطى هاد الاستاذ هنا راه ما عطاهش لك لسواد عينيك، حبا في سواد عينيك، لا عطاك تحتاجو. فين؟
دونك انت اول حاجه ملي باغي تسبطو، ملي زغبك الله وباغي تسبطو، بدا بلا ديفينيسيون هي شكون؟ هي اكس فينال عامل على اكس ماكس. اول حاجه حطها لكم. شنو وصيتكم انا؟ وصيه عاطيها لكم، وصيه كاتبه لكم، هذه وصيه كاتبه لكم ان هاد الاكس ماكس ملي كيجينا من الرياكتيف ليميتون، والإكس فينال ملي كيجينا من جوج حوايج. عقلت وانا رتبت لكم هنايا يا اما كنجيبوه من اش 3 او بلس، يا اما كنجيبوه من اش او موان، سا ديبون على حساب شكون اللي كاين عندنا في ليكواسيون. ويا اما غيكون عندك اش 3 او بلس، يا اما غيكون عندك اش او موان. تري بيان. دابا هاد رياكتيف ليميتون حنا كي غنديرو نعرفوه؟ غنجيو الاستاذ وغتولي لنا اكس ماكس زوج باغ غتقول الاستاذ ياك اسيدي حنايا عندنا في بي تساوي 8 مليلتر، عطاك الاستاذ، وانت الفي بي او اللي عندك شحال؟ 10 مليلتر، يعني الفي بي اللي عندك راه صغر من في بي او، يعني انت فين؟ يعني راك انت خدام افون ليكيفالونس، يعني راك انت خدام افون ليكيفالونس ياك؟ اييه. اذا ولا كنتي خدام في هذاك افون ليكيفالونس غير تيبليمطون شكون هو الدوزون، هو اللي كاين عندنا هنايا. وشكون هو اللي كاين عندنا هنايا؟ هو الاش او موان. جميل جدا. سي يعني دوك المعارف ديالك هنا فين كتستغلو، ما كتبقاش غير حافظين علاقه. دونك كتولي المعرفه ديالك ناتجه على ما يصدر من داخلك، تتنفجر على التمرين نيري. عندك اسيدي عطاك الاستاذ هاد في بي كتساوي 8، كتقارن مع في بي او كتلقاها صغر، كتقول بان الرياكتيف ليميتون اللي عندي شكون هو؟ الاش او موان. دونك كتقول الرياكتيف ليميتون هو الاش او موان، وإلا كان اش او موان رياكتيف ليميتون يعني اكس ماكس غياخد لي دوني ديالو، يعني سي بي فوا في بي، كديرها زوج كتخليها وكتمشي تعتمد على هاد القرايه. بحال دابا حنا اليوم ما غنخدموش بهذا، علاش ما غنخدموش به؟ ما عندناش في ليكواسيون، غنخدمو بلا كونسونطراسيون ديال اش او موان عاوتاني. دونك شنو غنمشي ندير انايا؟ خويا غتصبروا باش نمسحها، حبيتها فيها الشيمون وفيها الطابله بونس، ما يمكنليش نمسحها. غنمسح هنايا، غادي نمسح هنايا، ونسيت ما قلت لكمش سكرينيو. المهم الله يرضي عليكم، انا غنحاول حتى ما تسجلش ليا الفيديو في تليفوني، غنحاول نريكورديه ونلوح لكم حليت لكم ديال الفيتاس هو اللي بيكون واخا ما واضحش مزيان، حتى نشوف نبدل التليفون ولا شنو ندير، مكاينش مشكل. دونك غندوزو هنايا لفين؟ غندوزو انا وياك عاوتاني نقول الاستاذ كيفاش نجبدو لا كونسونطراسيون ديال اش او موان شنو كتساوي لينا؟ عقل على الفراز اللي وريتها لكم البارح ودائما، ساكاز سور في، ساكاز ديال اش او موان شكون هي؟ هي يعني شنو فيها سي بي فوا في بي ناقص اكس فينال. لو في اش من في ا بلس في بي، علاش؟ حيت انت عندك فوليوم هنا وكتزيد فوليوم من هنايا، يعني بحال عندك ان ميلونج. وهضرت عليها البارح، ملي تيكون عندنا ان ميلونج كنديرو سوغ لو فوليوم توتال دو ميلونج بمعنى في ا بلس في 2 ولا في ا بلس في 2 اتسيتيرا. خليك نايس. دونك هنا قلب شقلب صافي، قلب شقلب اكس فينال، قلب شقلب جبدو ساليسي اين فوا كتحطها ساليسي. دونك قلب شقلب هنايا، انا غنجري واحد شويه، اكس فينال غيطلع هنايا صافي، دا غيمشي هنا عادي، غتولي عندك هنايا سي بي فوا في بي ناقص لا كونسونطراسيون ديال اش او موان فوا في ا بلس في بي. مزيان. اش او موان ما عندناش نعرفو عليه والو، اش او موان حنا بعيد علينا، فهمتي؟ بحال شي واحد اللي هو بعيد عليك، ولد عمك. دونك بغيتي تطلب منو شي حاجه ما يمكنلكش تطلبها منو نيشان، على شي واحد كيعرفو مزيان، كتقول الله يرحم باك دوينا مع فلان عارفه كيصوفينا في شي لعيبه. نفس الشيء دابا اش او مو شكون اللي كيعرفوا مزيان؟ تيعرفوا اش 3 او بلس. باش كيعرفوا مزيان اش 3 او بلس؟ كيعرفوا بكا او. يعني هنايا عندك الحق انت تعوض هذا بكا او على شكون؟ على لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس. ما تقولش لي علاش هو السر باش ما نتقلقش، حيت درنا البارح بان كا او هو الهدف هذا عادي جدا، راه كاين عندنا في لو كور. والله يجزيك بخير اللي باقي ما دارش مزيان هذا الشيء، مشي لاشين يوتيوب وتفرج في 3 فيديو سميتهم اسيدو بازيك، بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3، تولي نايس، تولي ناضي من المجاميع، يعني تولي واعر. الا كنتبعو بغا يبقاو السيلو فهمتي تتفاعل، ما تخليك سبيكتاتور. دونك عافاك هنا شنو عندنا سي بي فوا في بي، وهنا عندنا عافاك فاياش فوا في ا بلس في بي، فوا في ا بلس في بي زوج. ما كاينش زوج دابا بلاتي. غتقولي استاذ كا او كيعطيوها لك، الا كنتي غتحتاج كا او في التمرين غيعطيوها لك. وطني ما تيضحكش، ماشي استاذ حكان سالي دوني، وطني ما كيضحكش. كتحتاج كا او غيعطيها لك، ما تحتاجهاش ما غيعطيهاش لك. الله يعاون. غتحتاج بي اش او غيعطيها لك، ما تحتاجو ما يعطيهاش لك. سالينا يعني نايس. ماري دابا كا او عندك اش 3 بيس ما غتجيبو، اش 3 بيس كنعرفوه، خاصنا درنا هاد الروينه كامله باش ناخذو من عنده. شكون هو اش 3 بيس؟ هو اسمه بي اش. شكون هو كا او؟ هو كا او
وشكون هما هاد الناس هادو؟ هو في ا بلس في بي. دونك هادو كيطلعوا الفوق غير لجمالية المظهر. شنو غيولي عندك هنايا اكس بلان كيساوي لنا شكون؟ كيساوي لنا سي بي فوا في بي ناقص كا او ديس لا بيسونس بي اش فاكتور ديال في ا بلس في بي زوج. دونك غتشد هاد الناس تقسمهم على هاد الناس. شنو غتولي عندك طو عفاك؟ غتولي عندك طو كتساوي لنا شكون؟ سي بي fois VB moins KE, 10 à la puissance PH, facteur de VA plus VB, le tout sur CB fois VB. زوج. عافاك راه ما غتلقاش واحد بالضبط، غتلقى 0.98 99 تقريبا كتساوي لنا واحد. دونك لا رياكسيون فعلا طوطال. زوينين والله تزوينين بالله، قسما بالله خاصكم تبقاو زوينين وديما زوينين وغنبقاو زوينين وغنساليو زوينين ويا ربي ان شاء الله نكملو زوينين. عرفتي ولاد، عرفتي فوقاش شني احسن حاجه؟ كتلقى شي واحد معيط لك في التليفون ولا مصيفط لك شي ميساج تيقول لك استاذ جبت 19 75 فيزيك. شنو هي الفرحه؟ عرفتي شنو هي ولا ما عرفتيش؟ ولا على الاقل استاذ جبت 16 ونص. عرفتي شنو هي؟ راه ما نعاودش، راه عرفتي راه كنبغي نطير بالفرح، عرفتي كنبغي نطير بالفرح. والحمد لله الحمد لله ما عمر بقى ليا شي واحد عاود العام. تيبقى ليا واحد العام اللي فات بقاو ليا جوج غاد خاباج، ولكن جاو عندي حتى لاخر العام بقاو ليا جوج غاد خاباج خدمت معاهم بزز داتو. اوف ميري يا خويا وانا هربا ما علينا. دونك اجيب رانا شي رانا شي سؤال استاذ عاوتاني من الخارجيه شي حاجه كاين اخويا كاين ما تبقاش نهار ما شحال. كاين واحد السؤال زويون ما تقلقش، كاين واحد السؤال زويون تيقول لك البروف جوج اسئله فيه. تيقول لك الاجو فاش نزيدو عند اضافه الاجو ديال داك في بحال قويله ناخذو بحال قويله 8 مليلتر ديتيرمين لا بريدومينونس ولا كالكولي. اجي ندير لكم زوين كالكولي. هذه زوينه. كالكولي لا كونسونطراسيون ديال ا موان على لا كونسونطراسيون ديال ا اش. واه وحق الله كتقول انت هاد اللعيبه ما عرفتش فين شايف. تنقول لك فاين شايفينها فين شايفينها في واحد العلاقه اللي كتساوي لنا بي اش كيساوي لنا شكون؟ بي كا ا بلس لوغ ديال لا باز ا موان على لا سيد ا اش. زوينين. دونك تنخليو هنايا اللوغ، ها هو اللوغ تيساوي لنا شكون؟ تيساوي لنا بي اش ناقص بي كا ا. نسيت هنايا ما كتبتش هذا، سامحوني بديت كنعيا سامحوني. دونك تنقول شكون اللي كيمسح اللوغ؟ كندخلو هنايا 10 لا بيسونس كندخلو هنا 10 لا بيسونس، هذا كيمسح هذا حيت ريسيبروك ديالو. شنو كيبقى لك اخويا؟ كتبقى لك لا كونسونطراسيون ديال ا موان على لا كونسونطراسيون ديال ا اش. شنو غتولي عندك هنايا؟ 10 لا بيسونس بي اش موان بي كا. جميل جدا. زوج بي كا عندك في التمرين سيبوزون غيعطيوها لك في الاخر في لي دوني. دونك عافاك هذه غتكون عندك انت في لي دوني. بي اش ملي غتجيبو غتشد 8 اللي عندك هنا غدير بروجيكسيون على الاحمر. واحد دابا غيجيو بحال بروجيكسيون وغتلقى بي اش. يعني هنا شنو غدير بروجيكسيون ديال شكون؟ ديال 8 مليلتر طق في لاكور في الغراف وغتلقاه. ولا لقيتي انت هادشي كبر من واحد عرف بان لا باز بريدومين، ولا لقيتي صغار من واحد عرف بان لا سيد بريدومين. ما شويه فهمتوني؟ ما فهمتوني؟ على حسب الا لقيتي انت داك ا موان على ا اش حسبتي وساليتي كازيو لقيتي كبر من واحد، شنو معنيتها؟ على ان هذا كبر من هذا يعني ا موان بريدومين. فهمتوا شنو بريدومين؟ ما تقولوا بحال هكا. ولا لقيتي بان ا موان على ا اش اللي حسبتي نتايا راك حسبتيها لقيتيها صغار من واحد، شنو معنيتو؟ على ان ا اش بريدومين. هادي كنكتب لكم كتابه ديال الاطباء. يلا وليداتي زوينين. دونك تقريبا حاولنا نمروا من لا بلوبار دي كيسيون اللي كيتحطوا في الناسيونال في الدوزاج اسيدو بازيك لعيبات كذا. كنتمنى تكونوا زويونين. بقات نص ساعه ما بقاش الوقت في نصايب الوطنيات، عافاكم سمحوا لي نخليو نهار الحد.
باش انت تاخذ فرصه. 2018 و 2019 الله يرضي عليكم كونوا جديين الدراري، انا مزوق فيكم، كون جدي مع راسك، كون جدي، خذ 2018 2019 بلا تصحيح بلا حتى شي حاجه. انا نقول لك واخا مزيان. سمحوا لي نبدا بهذاك الشيء اللي كنت قلت لكم واحد كاع خصنا لايف نبدا به دابا، سامحوني تصنت لي مزيان. دونك انا غنمسح، انا غنمسح هنا. شحال من واحد كيقول لي استاذ ما تيكفينيش الوقت، انا كنجاوب ولكن ما تيكفينيش الوقت. كانت توقع هاد المشاكل كانوا كيوقعوا حتى في لي كونترول، ما تيكفيش الوقت، هو ما تيكفيش الوقت. دونك هاد ليليف راه نهار كان تيخدم راه ما تيخدمش غير على الامتحان. حنا اصلا دابا حنا ما كنبريباروش على الامتحان، راه ما عندناش هدف واحد. نتوما قلتوا بالاحتمالات، قالوا الاحتمالات تحقيق الاهداف، خصنا نهزو 3 حمرين 2 خضرين كذا كذا، ياك عقلتو. راه ما حنا ما عندناش تحقيق هدف واحد، عندنا تحقيق هدفين. شنو هما الهدفين؟ هو نجاوبوا على الامتحان كامل صحيح بلوس 3 اور ولا 4 اور بور سيونس مات في مده الامتحان. اما لا قال لي غير جيب 20 لا ناخذ 40 ونجيب 20. فهمتوا شنو يعني؟ خصنا نترينيو تاع التوقيت مزيان. كيفاش نعرف التوقيت؟ ساهله ما بالنسبه للبيس. الناس كيدوزو في 3 السوايع، نهضر عليهم. انت عندك 3 السوايع وعندك 20 نقطه، شنو كدير؟ كتشد 180 كتقسمهم على 20 كيجيك 9 نقاط. كل نقطه كل نقطه فيها 9 دقائق، كل نقطه كتحتاج 9 دقائق معدل ماكسيموم. فهمتوا شنو يعني؟ انت الا كان عندك تمرين ديال الشيمياء فيه 7 نقاط، 7 في 9 شحال؟ جيب كالكولاتريس. ما تنجيب كالكولاتريس بالله. كالكولاتريس كيف عاوتاني كالكولاتريس كيشعلها كتلقى شي عمليه فيها 3 ناقص 0.5 هو ديك تيبان جوج ونص كلها 3 ناقص 0.5 كتساوي 2.5 وتيكتبها وتيشوف الكالكولاتريس عاوتاني تحقق منها مزيان. كتضيع الوقت. ما علينا، حنا عندنا 3 السوايع. 3 السوايع هي 3 في 60. 3 في 60 كتساوي 180 قسم على 20 نقطه كتساوي 9 نقاط كما قلنا النهار الاول. 9 نقاط 9 دقائق لكل نقطه. يعني حنايا انت عندك 7 في 9 شحال؟ 7 في 9 شحال؟ 7 في 9 شحال؟ ساعه تقريبا. عندك ساعه تقريبا 7 نقاط هو تسوق مزيان. عندك فيه تقريبا ساعه، يعني خصك تجيب الشيمي في 50 دقيقه. تخيل تحيد 10 نقاط باش تراجع، خصك تجيب الشيمي في 50 دقيقه. شكون واضحين؟ خصك تجيب الشيمي في 50 دقيقه سهلينه. خلي 10 دقائق في هذا و 10 دقائق في هذا 10 دقائق في هذا، حيت كاين واحد السؤال اللي غيزيرك وغيضيع لك الوقت. دونك ديما خلي شويه الوقت قدامك. دونك حاولوا ما امكن 2018 2019. انا غنعاود نحطو لكم في ستوري ليان بوغ تيليشارجي، غير انا نقطعهم. انا نحط غير شيمي 18 شيمي 19 باش تكونسونطرا غير عليهم هما في ورقه بخوبخ مسائل كذا. غدا غتكون نهار الحد غتكون طاري ورقتك مع السبوره، لقيتي لي فالور ديالك بحال السبوره راك ناضي، لقيتي المشاكل غنعالجهم معاك. دونك لا يسعني الا ان اقول لكم ليله سعيده. دمتم سعداء. تهلاو لي في راسكم وكلوا بزاف لي فخوي. الله يجزيك بخير ولي جو. وما تنساش اتاي انا مزوقفك بريد ديال اتاي. طلق لي الموسيقى، هبط لي على ورقه بخوبخ بيضاء، صايب لي الريزومي. الله ما يجيب لي الريزومي بلا تشوفني انا الله. ولا خذ لايف وخذ ريزومي، ولا خذ فيديو في شين يوتيوب ورد ريزومي في ورقه ديالك بليكولو بالمسائل وصايب لي زافيش وبدا لي خويا غنبدا نخدمو. صافي وقيت الخدمه دابا وقيت طيح ضرب طيح كاينش. ما تبقاش تقول لي حكا واش عندكم شي واحد يقول لي تعاود معنا الميكانيك وغتعاود معنا الشيمي راه صافي. ملي كان دابا كضرب طيح حيد زفت حيد باش ان شاء الله نبدا نحط لكم وطنيات في لاشين يوتيوب. باقي لي بوندول بوزون بوندول سامبل نصايب لكم ان شاء الله لا فيديو قريب. لا ميكانيك دو نيوتن الى طوم حالو سالك ندوزو غير في لايف، والسابونيفيكاسيون دوزت هي غير في اي جي تي في باش نبدا نحط لكم وطنيات مصحين. واخا يجيكم لا فيديو طويل ولكن غتلقى فيه كوريكسيون ديال الوطنيات تقريبا كامل، ولا نقسمو على جوج ندير بارتي 1 بارتي 2 باش حتى لا فيديو ما تكونش عليكم ثقيله. انا اقسم لكم يمينا يحتاج العام جد متفائل وغيكون ان شاء الله انقضاض زوين ان شاء الله بحول الله. الله ينجيكم من الوباء. السلام عليكم. بون كوراج. Terminé.